السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده ان شاء الله. فيا البنات، اليوم انا جيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي راها رائعه وزوينه بزاف لعلاج الشعر الشيب بالنسبه للناس اللي عندهم بالشيب في شعرهم مبكر او الى اخره. فهاد الوصفه هذه زوينه بزاف ومجربه. فكما كتشوفوا معايا البنات، هنا عندي الكاكاو المر، وعندي هذاك السواك، عندي الدوره ديال السواك، وعندي قرقاعه، وعندي قهوه، وعندي ياغورت طبيعي. فالمكونات ديالنا هما هادو. غادي تشدوا كاس د العنبه صغير يكون عامر بالماء، غديريه في كاسرونه، من بعد غتضيفي معلقه كبيره ديال القشور ديال القرقاع اللي لداخل. غتهزي ديك القرقاعه تحيدي القشور اللي على برا، غتستعملي غير القشور اللي لداخل. والدوره ديال السواك غتديريهم في كاسرونه مع كاس د العنبه صغير، وغادي تخليهم يغلي واحد شويه. ومن بعد غادي تضيفي جوج د المعالق كبار ديال القهوه، وجوج معالق كبار ديال الكاكاو المر والياغورت. من بعد ما تضيفي هاد المكونات هذا صافي غتكوني حيدتي المكونات اللي درتي في الاول وتحطي الكاسرونه، عاد ضيفي هاد المكونات اللي قلت دابا. المهم البنات اللي عندها شعر صغير فراه هاد المكونات هادو كافيينها. فاللي عندها شعر كبير، اللي عندها شعر طويل، فيمكن لها تضعف المكونات، يعني دير عوض جوج دير ربعة، جوج معالق دير ربعة، وعوض جوج معالق د الكاكاو دير 4 معالق د الكاكاو. المهم على حسب طول الشعر اللي عندكم. بالنسبه للوقت غتخليوها ساعه د المكانه فوق شعركم، ومن بعد غتغسلوها عادي. فيا البنات، الوصفه ديالنا كانت هي هذه، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. راها سهله، يعني ما فيهاش شي حاجه اللي هي كثيره، يعني راه المكونات كيتواجدوا في اي بيت. المهم هذا هو الفيديو ديالنا يا البنات اليوم. كنتمنى الا عجبكم الفيديو ديالي تدخلوا عندي القناه وتشتركوا عندي وديروا لي لايك وتخلوا لي كومونتير زوين. وبسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.